Hello, أخيرا عدت لليوتيوب في une vidéo جديدة على la routine تاع les ongles. Alors, la première étape, je me lave vraiment les mains بun savon doux. ومن بعد نهز une petite brosse هكذا جبرتها dans un kit تاع les ongles. Je brosse les ongles même لتحت باش نحي لهم هذوك لي impuretés اللي يحصلوا تحت الأظافر. بعدها نجيب هاد لوتي هذا بور فيغ بوسي لي كوتيكول. الحمية هذيك اللي تجي دايرة بالضفر ندزها باش ما نحيهاش باسكو هي تبروتيجي لونغل. Et juste après موراها راح نقص ليجيرمون لي زونغل تاعي باسكو جي ريماركي كو كانوا طوالين شويه زياده دونك نحيت لهم ابوبخي 1 ou 2 مليمتر جوست باش المنظر ديالهم يكون المنظر ديالهم بريزونطابل. الوغ انا عندي هاد لا ليما اونغل اون فيغ. هما كاين بزاف لي ليما اونغل يتباعوا سواء اون كارطون ولا اون فيغ ولا اون ميتال. انا جو بريفير توجور هادو دب الزجاج باسكو يساعدوني ومام ما يبيميوش لي زونغل تاعي سورتو اللي عندهم لي زونغل فراجيل ويتكسروا لهم بالخف. ما ننصحكمش تسربيو هادوك لي ليم دي يكونوا فريمون يابسين ولا يجو كاسحين على الاظافر تاعكم. بعدها نحي هذيك اون كوش فين تجي بدم تحصل تحت لونغل كاين لي ميوه دونك نجي نحيهم نحيها شغل بهذاك لومبوم تاع لو ريبوس كوتيكول ولا مام بشكري نورمال بلونغل نحيها. سينون تجيبوا اون بروس وبروسيو الظفر ديالكم. الوغ انا لا بليتو لا ميثود تاعي باش نليمي لي زونغل تاعي توجور اني ندير لي كوتي 2 à 3 فوا حتى ل 4 فوا ومن بعد ندير لا فورم ديالهم que ça soit arrondi ولا لا طوندونس هذيك اللي خرجت على لي زونغل arrondi mais légèrement يجيو pointu. je trouve que c'est les formes اللي خرجوا على les doigts تاعي. Par contre, la forme carrée et tout, ما تعجبنيش ما تساعدنيش و j'ai remarqué que même la forme carrée غير نديرها toujours يتكرطولي les ongles في les côtés. Alors voilà, ندير la deuxième main نسيي نجيبهم à peu près قد بعضاهم. نجيب هذه لا بتيت بروس نزيد نبروسي بها لي زونغل باش نحي لهم هذيك لا بوسيير نتاع لا ليما اونغل اللي دير فوقهم. Voilà. En بعد عندي هاد لو كيت كيسمو فيستيف اونغل جو لي reçu كادو. راح ندير اليوم هاد لو فيرني تاع مودا نيميرو تاعو 375 جاي ان فيولي ليلا une très belle couleur تاع le printemps été. et aussi هذا لو كولر دراما تاع ميبلين. هذا جاي ستانكيت نتاع لا فرانش مانيكور بصح راح نسربيه في حاجه واحده اخرى. الوغ قلت لكم في لو كيت اللي عندي تاع فيستيف اونغل راح ندي لو بايتي في لارجونتي باسكو جي تروفي كو سا الي ميو مع لو موف راح ندير كون فيرني اونغل.
Alors, je vais appliquer doucement le vernis هذا تاعي. Alors انا j'ai remarqué que les vernis تاع موضة جايين شوية خفافين، surtout في les couleurs claires. Alors انا كيش ندير نهز une quantité كيما نقولوا لاباس بيها في البانسون تاع le vernis، ونحط في le milieu ومن بعد جيتال على les côtés. Voilà. دوك تشوفوا ندير لي زونغل تاعي كامل وفين نشوف كو لا كولور كانت شويه خفيفه ولا ترانسبارونت، جو راجوت انكور اون كوش او دو حتى منين تولي لا كولور ساتيسفات، تنولي بلوتو ساتيسفات من لا كولور نتاع لونغ. هنايا رايحة نزيد d'autres couches parce que j'ai remarqué que ما كانش فريمون intense. donc زيد d'autres couches على le vernis هذاك هكذا باش يبانوا لي زونغل فريمون باهين ومستويين. هذا لانولير هذا تقدروا ما ديروش فيه كامل لو فيرني ولا تحطوا جوست اون فين كوش باسكو راح يتغطى بلو بايتي اي دوكو ما سا سير ريان تحطوا فيه لو فيرني. تقدروا ديروا جوست لو ترانسبارون البايتي وتزيدوا فوقو لو ترانسبارون سي تو. انا هنايا كنت حطيت جوغ ما جي با في اتونسيون. بعد نجيب هذا لو كولور دراما تاع ميبيلين جاي ليجي بيج ترانسبارون، نحطو على لونغل باش يلصقوا لي فيه لي بايات باسكو كي درت هذاك لو موف كان نشف لي دوكو ما لصقوش لي بايات. فوالا نغمس لونغل تاعي في لي بايات حتى نشوف لونغل فريمون كامل تعمر بلي بايات هذوك. ومن بعد نجيب ان بانسو، نجيب ان بانسو يكون صغير خفيف. هذا البانسو انا نخليه سبيسيالمون لي زونغل كيما نقولوا وننفض البورتور نتاع لي زونغل من الشي دي قاعد زايد هذاك من لي بايات. فوالا نحي ليكسي نتاع لي بايات نحطهم في هذاك الغطاء نتاع لا بتيت بواط دي بايات باش ما يروحوش ادغوات اغوش. ونهز اذا كان جبرت دي بتي كوان ولا ما فيهمش لي بايات نهز ونعمر هكذا باش يجي بارفي. وبعدها نزيد نحط فوقو اون كوش نتاع هذاك سوا لو فيرني ترانسبارون الا عندكم نتوما ولا لو توب كوت. انا عندي هذا درت به باش ينشف لي ويقعدوا لي بايات حاكمين رواحهم.
Alors voilà le résultat. انا عجبني بزاف بزاف. N'hésitez pas à liker la vidéo وديروا s'abonner في la chaîne YouTube تاعي باش تشوفوا الجديد. باي باي.